Bonjour mes élèves du premier secondaire. Notre leçon aujourd'hui, c'est de l'angle d'élévation et d'abaissement dans le trigo. Qu'est-ce que ça veut dire angle d'élévation et angle d'abaissement? Premièrement, لو أنا واقف على الرو كده وبحب أعمل ده الفيو بتاعي بيبقى عامل كده وابتدي أتحرك عايز أبص لفوق شوية فبعمل حاجة اسمها angle d'élévation. هو ده الانجل d'élévation بيبقى دايما مع الهوريزونتال. طيب في انجل دابيسمون في بيان سور انا برضه واقف باصص كده يبقى الانجل دابيسمون سيتادير ان انا هعمل انجل لتحت كده يبقى ده الانجل دابيسمون. يبقى عندي الانجل ديليفاسيون مع الهوريزونتال لفوق انجل دابيسمون مع الهوريزونتال ايه لتحت. ولو انا عندي طبعا انا واقف ببص على حاجه معينه ونفس الحاجه دي بتبص عليا يبقى الانجل دابيسمون والانجل ديليفاسيون بيبقوا ايجال لبعض لان هم بيبقوا ايه الترنانتر. انا عندي ده باراليل لده الاثنين اوريزونتال وده الايه الدروات اللي بيني وبين الحاجه اللي انا ببص عليها يبقى الانجل دابيسمون من هنا اللي بيبص من هنا لتحت زي اللي بيبص من هنا لايه لفوق. Exemple, du sommet d'une tour de 60 mètres de hauteur, on trouve que l'angle d'abaissement d'un corps dans l'horizontale et passant par la base de la tour est 28 degrés 36 minutes. Quelle est la distance du corps à la base du tour en 1 mètre près? طيب هو بيقول لي دي سومي دون تور يبقى احنا نخلي بالنا من الكلام هو بدا من السومي بتاع التور واقف على السومي بتاعت التور اللي هي ا بي. التور ده الهوتور بتاعته 600 والانجل دابيسمون الانجل دابيسمون يعني هو كان باصص دوري راح باصص لتحت كده فبعمل 28 36 طبعا احنا اتفقنا ده ايجال ده الترنانتر زي ما قلنا. كان لا ديستانس دو كور على باز دو لا تور عايز ديستانس ما بين الايه الكور ده والباز بتاع الايه التور يعني عايز يجيب اللونجور بتاعت بي سي. طب عندي الانجل ده وعندي الاوبوزي وعايز اجيب الايه الادجاسون طبعا هستخدم ايه في السينوس والكوسينوس والتانجنت هي تانجنت لان التانجنت طبعا بتبقى عباره عن اوبوزي على ادجاسون اوبوزي اللي هو ا بي سور ادجاسون اللي هو بي سي يعني التانجنت بتاعت الانجل ده 28 36 ايجالا ا بي ب 60 سور بي سي اقدر اجيب بي سي هنبدل بي سي مكان التانجنت يبقى بي سي ايجالا 60 ديفيزي بار تانجنت يبقى بي سي ايجالا 60 سور تانجنت et à cette calculatrice qui est là 125 mètres approximation. Exemple, un poteau électrique de 7,2 mètres de longueur, son ombre sur la Terre est 4,8 mètres de longueur. Trouvez en radian la mesure de l'angle d'élévation du Soleil à ce moment. يبقى poteau électrique اللي هو زي عمود النور في الشارع 7,2 متر لونجور اللونجور بتاعته 7,2 متر اهي ده البوتو بتاعي. son ombre الظل بتاعه الخيال بتاعه sur la Terre 4,8 mètres ده الامر بتاعه. عايز ايه بقى؟ trouver en radian et en mesure de l'angle d'élévation du soleil. طبعا يبقى الانجل ديليفاسيون اللي هو السيتا ده. انا عندي ده العمود بتاعي وده الايه؟ الامر بتاعه عايز الانجل سيتا. طبعا انا عندي اوبوزي وعندي برضه ادجاسون يبقى اكيد هستخدم التانجنت. يبقى تانجنت سيتا هتبقى اوبوزي على الادجاسون يعني 7,2 sur 4,8 اعمل شيفت تانجنت للفالور دي هيطلع 56 18 36 يبقى هي دي الانجل ايه ديليفاسيون بتاعتي. بس طبعا هو عايزها كمان بالراديان فبنعملها فوا بي سور 180 0,98 راديان. Du sommet d'un rocher de 50 mètres de hauteur, une personne a observé 2 bateaux. يبقى عندنا واقفين على الروشيه ارتفاعها 50 متر وهو بص لقى فيه 2 باteaux. طيب la mesure de l'angle d'abaissement est égale à 38 55 بص عليهم لقى في واحده انجل ب 38 طبعا البعيده بتبقى انجل ب 38 دي والقريبه شويه بيبقى اكبر يبقى 55 يبقى دي 38 و 55 طبعا يبقى دول برضه الترنانتر كده يبقى 38 دي زيها ودي زي الكبيره ب 55. طيب ايه trouver la distance entre les deux bateaux sachant que les deux bateaux et la base du rocher se trouvent dans le même plan horizontal. الدو باteaux عايز الديستانس ما بين الدو باteaux. طيب انا عشان اجيب الديستانس التريانجل اللي هو فيه دي سي ده مش تريانجل ريكتانجل وانا معلوماتي ما تنفعش اجيب بيها دي سي يبقى انا مضطر اجيب فالور دو بي دي كلها بعد كده اجيب بي سي واعملهم موان بعض عشان يطلع لي دي سي. يبقى هنمسك واحده تانجنت 38 التانجنت بتاع 38 هيبقى 50 سور بي سي سور بي دي باردون اقدر اجيب بي دي هيبقى 50 سور تانجنت 38 ايجال 64 متر. طيب بالنسبه ل 55 التانجنت بتاع 55 هيبقى 50 sur BC seulement يبقى BC seulement est égal à 50 sur tangente 55 égal à 35 يبقى انا عندي البي دي كلها
كانت ب 64 البي سي سولمون est égal à 35 لو عملت الديفرنس بينهم عملت ال 64 moins ال 35 هيطلع لي 29 ده اللونجور بتاع الدي سي اللي هو distance entre les deux bateaux en mètres. Et merci pour votre attention et